مساء الخير. اليوم بحلقتنا الخاصة من أسماء من التاريخ رح يكون عنا تغطية للمؤتمر الطاقة الاغترابية اللي عقد بجوهانسبورغ بجنوب أفريقيا. اليوم بالحلقة الأولى رح نحضر سوا ريبورتاج عن افتتاح المؤتمر بحضور معالي الوزير الخارجية والمغتربين الأستاذ جبران باسيل. خلينا سوا نحضر هالمقتطفات. Ladies and gentlemen, please a warm welcome to His Excellency the Minister of Foreign Affairs and Immigrants in Lebanon, Mr. Gibran Bassil. أصحاب المعالي والسعادة، إخوتي وأخواتي لبنانيون وأفارقة، أيها اللبنانيون الأفريقيون، نحن لا نأتي إلى أفريقيا بل نعود إليها. نحن اللبنانيون نجمع بين الأرض التي شهدت مهد الديانات أي لبنان والأرض التي شهدت مهد الإنسان أي أفريقيا. إذن نحن نحمل رسالة تآخٍ بين الأرض والإنسان ورسالة تسامح بين الإنسان والآخر. كثيرون يهبطون على أفريقيا طامعين بخيراتها، يأتون إلى أفريقيا مثقلين بالأفكار المسبقة ولا يكلفون أنفسهم عناء الغوص في ألغازها. In this year of Reginald Oliver Tambo, had he lived, he would be 100 years in October. It gives us an opportunity because even our own building of the international relations and cooperation is named after him. الليلة بحلقتنا رح نتعرف على عدد من الرجال اللي نجحوا بعالم الاغتراب، أغلبيتهم بأفريقيا، منهم بنيجيريا، منهم بجنوب أفريقيا، ومنهم بساحل العاج، وأكيد في منهم أيضاً مغتربين بأوروبا عم بيشتغلوا عن قريب مع اللبنانية بأفريقيا. خلينا سوا نتعرف على قصص نجاحاتهم. السيد بولس أهلا وسهلا فيك ببرنامج أسماء من التاريخ. هون بجوهانسبورغ ضمن مؤتمر الطاقة الاغترابية. حضرتك من مواليد نيجيريا لاغوس، ولكن جدك اللي هاجر من طرابلس مزبوط من لبنان بال 1930 تقريبا 36 وقصة النجاح وصلت لليوم للثيرد جنريشن مثل ما بنقول. خبرنا سريعا اذا بتريد ليه الوالد هاجر وليش نيجيريا، وكيف من كان حضرته صايغ، وكيف الوالد انتقل لغير كمان عمل، واليوم انتم كمان مسكين مثل ما بيقولوا شعلة النجاح بنيجيريا. ثانك يو. اول شيء ميرسي انك استضفتيني على هالبروجرام. اهلا وسهلا.
يعني انا بحكي شوي عربي وانجليزي معلم من ما كثير في. بليغ بالعربي. اهلا وسهلا فيك. بقى ايه جدي راح بال 36 من طرابلس. هلا الاسباب مثل كل اللبنانيين اللي هجروا اسباب اقتصاديه. بقى ترك طرابلس بال 36 على ليغوس، راح على نيجيريا. مثل كثير عالم بيروحوا صدفه بيسمعوا انه صاحبه او قرابته هنيك. هلا راحوا بالبواخر. مزبوط، ما كانوا يعرفوا وين رح يوصلوا، يفكروا حالهم وصلوا على امريكا يكونوا وصلوا على افريقيا. صحيح. نعم. بقى راحوا بالباخره ومعاناه، وصلوا على نيجيريا. وجدي كان صايغ مثل ما قلتي، وكان اول صايغ ابيض بيوصل على هالبلاد وبيفتح محل باللاغوس. اذا اليوم انا ببرم باللاغوس، ببرم عم تعرف على عالم، بيقولوا لي بولس، بقول لهم بولس، بيقولوا لي يس، بيقولوا لي ستي وجدي كانوا يشتروا من عند جدك ببرود ستريت. وقت اللي راح جدي بعت ورا عائلته، عمي الله يرحم عمي. نعم. وبيي بعده طيب هلا عمره 83، بعت وراهم كانوا اولاد صغار وتوظفوا واشتغلوا لانه جدي توفى بكير. صار معه ستروك وانجبر يرجع على لبنان، هيك ما كملوا يمكن بالصيغه. صحيح 100%. نعم. اكزاكتلي. بقى توظفوا انجبروا يتوظفوا، عاشوا حياة كتير صعبة، ما فينا نحكيها بهالحلقة الوقت ضيق. لا اكيد بدنا نحكيها، بنبقى ان شاء الله بحلقه اطول اذا الله راد. وبلشوا شغلهم اللي نحن اليوم عنا اياه. وانا خلقت بنيجيريا، وخيي بنيجيريا الاصغر مني، واخوتي البنات كمان. نعم. وصلنا من وقتها هونيك. اليوم كلبنان الاصل ولكن خلقان بنيجيريا، كيف كانت حياة افريقيا؟ وهل سهله او كانت صعبه؟ وهل المجتمع الافريقي بيفتح مجالات وبيتقبل انسان غير افريقي يستثمر وينجح ويتطور ببلده؟ شوفي كارن، عكس ما اللبنانيين بلبنان بيفكروا. نعم. انا بروح على لبنان، بلبنان بيفكروا انه الافارقه ما بيحبوا الابيض. ولو ما انا بنت افريقيا وبعرف انه بالعكس. برافو عليكي. حياة كانت بتجنن. عم بحكي عن حالي، انا بعرف والدي وعمي الله يرحمه تعذبوا عذاب الله، بس نحن one of the best childhoods ever as you would know. بنت افريقيا كلها منظمه وحلوه ومرتبه. beautiful childhood. عشنا حياة كتير حلوه، امان. والافارقه هن كاشخاص، هن they are happy people by nature. مزبوط. really happy people by nature. so كانت very sociable، يعني بيحبوا العالم كتير، بيحبوا يساعدوا العالم كتير. وبعدين نحن الحمد لله يعني لحم على كتافنا من نيجيريا. كتر خيرها. وانا نيجيري، انا مجنس نيجيري، يعني ما بدي اقول قبل ما اكون لبناني، بس انا نيجيري. نعم. لا حياة حلوة. وبس بتيجي بتسألي سؤال انه هن بيفتحوا مجالات، هيدي بترجع مش للشعب، بترجع للنظام. لا للنظام. صح. اليوم اجينا انظمة صعبة ضيقت بالزمانات، بس اجمالا بيرحبوا بكل اللي بيجوا. نعم. واليوم حضرتك مستلم اكيد الشغل اللي اسسه الوالد، خبرنا عنه اكثر وقد ايه عم تقدروا تطوروه كمان. نيكي الشغل اللي اسسه عمي وبيي. نعم. هو تو سيكتورز. نعم. يعني اول سيكتور فيري بريفلي، نحن بنمثل سوزوكي اليابان. نعم. صرنا 65 سنه. عندنا مصنع تركيب، تجي البضاعه مفككه، نحن بنركبها على اوتوميتد لاينز. بلس بنصنع قطع لهالبضاعه لوكالي اندر لايسنس. هي اول شيء. ثاني شيء ب 82 عم تحكي على صعوبات افريقيا، ب 82 الدوله النيجيريه مرقت بمشاكل كثير، سكر البلد، ما عاد في واحد يستورد. بقى صار في تفكير، طب شو فينا نعمل شيء بقلب البلد اللي ما يعني you're not pegged to the foreign exchange، يعني بدك تجيبي مصاري دولارات. فكرنا بالريسايكلينج. نحن من اول عالم بلشنا بالريسايكلينج. today اليوم عندنا اكبر اوبريشن ريسايكلينج اوف تيشو بافريقيا. يعني we convert الويست to finished products. عندنا نحن our own brands. بتوزعوا كل نيجيريا. حتى برات نيجيريا. كان نيجيريا 200 مليون زلمه. بكفي ايه؟ يعني نيجيريا الجي دي بي تبعها قد كل almost ويست افريكا. سو ما بقول لك نحن ما بنهتم نطلع لبرا، بس في انا وفي خيي وفي في انف تايم اللي الواحد بيقدر بيعطي.
انا بعرفك قديش متعلق بلبنان لانه بتضلك تزوره دائما ومدامتك لبنانيه اكيد، اولادك بيحكوا عربي اوف كورس، وعايش كانك يعني اخذ شقفه من لبنان حطيتها بنيجيريا لانه ما بتقدر تفارق لبنان. عندكم استثمارات بلبنان عدا انه محبتك وبيتك بلبنان؟ اكيد. انا درست بالاي بي ورجعت وقدربت 40 سنه، ما لحق لي كانوا انا هلا قد عمري بس انا 50. على 40 رجعت فتت ورجعت عملت ماسترز ديجري بالاي بي اللي هي جامعتي. استثمارات عندنا انفستمنتس بيسكلي بريل استيت، يعني موستلي ان ريل استيت. الوالد وعمي الله يرحمه جماعه بيامنوا بلبنان بشكل غير طبيعي. من هيك بعد هو لبنان ايه هن عملوا كثير انفستمنتس بلبنان. نحن كاولاد اذا بتحكي انا شخصيا أنا خوفا يعني من الوضع؟ مش خوفا من الوضع. جربت أنا وخيي نعمل شغل بلبنان، عملنا أشغال كتير بعدة دومينز. للأسف إنه كانت صعبة شوي علينا. الكالتشر بلبنان الشغل غير أفريقيا، تعودت على غير طريقة غير نمط. ولكن لازم يعني نحن بنعتبر اليوم إنه بدون هالمغتربين اللبنانيين اللي بيآمنوا بوطنهم بيحبوه بدون استثمار ولو قد ما فيهم او بالدومين اللي هن بيشتغلوا فيه، لبنان ما رح يقدر يتطور اقتصاديا مع انه في طاقات هيله. نعم. اكيد. لا انا معك، نحن على طول بضل راسنا يمشي شو فينا نعمل بلبنان، شو فينا نعمل بلبنان. نعرف نحن انه الجاليه اللبنانيه بنيجيريا من اهم الجاليات اللي موجوده بالعالم وخاصه بافريقيا. اليوم حضرتك موجود وفي اكيد كمان غير لبنانيين من نيجيريا موجودين بالمؤتمر. ليه اليوم عم بتشارك فيه وشو رايك فيه؟ كارن اهم شيء نشجع اول شيء هالليبانيز دياسبورا ايفنت، لانه انا يعني معالي الوزير جبران باسيل هو صديق اكشلي، بشجعه وبضرب له التحيه لانه ما حدا غيره فكر بهيك امور. مزبوط. هي نمبر 1 تشجيع. اكيد. 2 نتوركينج، يعني اليوم تتعرفي على عالم. يعني نحن غير اللي قلت لك عنهم، مثلا انا عندي فود بروسيسنج بزنس، هلا تعرفت على شخص بالكوت ديفوار بنفس المصلحه. 3 اللي هي انا كيف فيني ساعد لبنانيه اذا حابين يجوا على نيجيريا. يعني بتعرفي كل العالم تحب تجي. هلا اذا اي انسان بحب يجي على نيجيريا نحن موجودين هون نساعده. انا اكيد من بعد ما هالانترفيو تنبث رح يجيك كثير ايميلات وتليفونات من اللبنانيين اللي حابين يروحوا بس ما بدنا تاخذ لنا اياهم، لكن بالعكس ياخذوا اكسبيرينس بس يرجعوا فيها على لبنان ويقووا لنا لبنان اكثر. نتمنى نشوفك بمؤتمر الطاقه الاغترابيه اللي رح يصير بماي اكيد بكون بلبنان. الله راد. نحن بالجروب كعائله بيت بولس، يعني في انا وخيي وفي بنات عمي. نحن عندنا تقريبا 115 لبناني بيشتغل عنا، كلهم معلقين بلبنان وكلهم بيرجعوا. نحن اللبنانيه بافريقيا مش مثل اللبناني باستراليا. مزبوط. يو نو قريب مثل لبنان العربيه بتضلكم ان كونتاكت. وي اولويز ان كونتاكت. يعني انا اولادي درسوا بالمدارس بلبنان وبالجامعات. نعم. على كل حال نحن بنفتخر بلبنانيين مثل افضالك، واكيد نتمنى نشوفك بلبنان وان شاء الله قريبا، ونضلنا على تواصل ونروح لعندكم نزوركم كمان بنيجيريا. 100 اهلا وسهلا. والله يقويكي على هالبروجرام رائع. يعني عملت سيرش and ما كنت اعرفك بس اسم الله مدق على الخشب. Thank you so much. Excellent. Fantastic. Thank you so much. اوكي ممنونك انا. Thank you. سيد جورج صاير، أهلا وسهلا فيك بجوهانسبرغ اللي هو بلدك منطقتك. بأسماء من التاريخ نحن هون تنغطي مؤتمر الطاقة الاغترابية، وحضرتك خلقان بالبسايد بي سنة 1966 ببيروت، ولكن سنة 1986 قررت تجي تتعلم بأفريقيا بجوهانسبرغ وبقيت حبيت تبقى. خبرنا ليه جيت وليه جوهانسبرغ وليه حبيت كمان تكمل مسيرتك المهنية هون؟ أكيد جيت على جنوب أفريقيا، هو كان وقت
صعب جدا للبنان، مشان هيك فلينا من لبنان. مش بس انا، في كتير شباب فلوا من لبنان. جيت على جوهانسبرغ على جنوب افريقيا لحتى ادرس بالفيت يونيفرسيتي، جيت لحتى اعمل انجينيرينج هون. سنه ال 86 اجاني بيرسري من شركه اللي هي بيملكها واحد شاب لبناني كمان، وساعدني لحتى فوت ادرس هونيك. ومن وقتها ما عدت ابدا فكر ارجع على لبنان ابدا. يعني صار لي هلا 30 سنه هون واكيد مبسوط جدا. يعني 20 سنه بلبنان و30 سنه هون. بقى I call myself more of a South African Lebanese but اكيد proud to be Lebanese. عم تقول لك 30 سنه تقريبا بساوث افريكا، ولكن اكيد عم بتزور لبنان علما انه امك موجوده بلبنان. نعم. يعني قد ايه بتزور لبنان؟ كثير او حسب ما يكون عندك الوقت؟ يعني علاقتك بعدها مع لبنان؟ انا كتير ريليجيوس لحتى انزل على لبنان. اكيد مره بالسنه على يعني مينيموم بنزل انا ومدامتي واولادي لحتى نشوف الماما والبابا واخواتي كلهم هونيك. انا عندي اكستندد فاميلي كبيره بلبنان. وبعدنا مرتبطين بلبنان، يعني ارتباط كتير قوي. عندنا حياه هون واكيد عندنا حياه بلبنان. وبنعمل انفستمنت بلبنان. وبعدنا لبنانيه اكثر من الاول. بعرف انه عندك قصص نجاحات، مش قصه واحده منهم. اكيد انك انت بالتريد عندك بزنس اللي منها بتقدر تغطي الان جي او اللي عندك اياها كمان. خبرنا اكثر عن كيف ابتدأت بعملك ولو وصلت لليوم. اكيد. العمل حب اقول لك على السريع كيف بلش العمل، لانه قصه كتير طويله وما بتخلص، بدها اكثر من 3-4 ساعات. اكيد سريع. بحب اعطيك اياها. يعني سنه ال90 بلشنا بلشت بالتريد، بشغل الانبوت، بشغل الجلد وبشغل الكوليفيشيه اللي هو الفوبيجو. بين الصين وبين اوروبا وبين جنوب افريقيا، وكان في نجاح كبير. وهيدا كان جسر لحتى بلشت شركه جديده سنه 2000 اللي اسمها فابيو ميلانو، اللي هي اشياء بيجامات والبسه داخليه ومن كل انواعه للتشين ستورز بجنوب افريقيا. بتصنعهم بتصنعوا. لا، بلشنا نصنع سنه بين 2000 وبين 2009. كنا نصنع، عندنا مصنع كبير بجنوب افريقيا. عندي مصنع اللي فيه هو بحدود ال 500 شخص، وبنعطي لحوالي 2000 محل بجنوب افريقيا للتشين ستورز، لان ادجرز وبيك اند باي وهالبيج تشين ستورز. وسنه 2009 صار في تدهور بالعمله، نتفه صغيره، بقى رحنا على الصين، وبعدنا لحد هلا عم نشتغل بهالشغل هيدا. وبنفس الوقت اكيد بمحبتي بالحيوانات اللي هو القصه اللي انت بتحبيها كثير، ذا UDS. فابيو ميلانو فاينانس عملت فاينانس، بريدجينج فاينانس للUDS للNGO لحتى نقدر نوصل اللي بدنا اياه، اللي هو اويرنس وان بروتكتينج الراينو والحيوانات والاليفنت. يعني كنا بايحه بالزو، شفنا قد ايه كمان في حيوانات عم بينقرضوا كثير من وراء قد ما عم بيصطادوهم، خاصه قالوا لي وحيد القرن. هيدا هو البرايمري اوبجيكتيف تبع الUDS is to protect the rhino. سنه 2011 كنا نحن تشويس كمباني، الكمباني اللي انا وجدتها ومع شريكي، عندي شريك اللي وجدتها. كنا نحن من الدوله اللي اكسوا علينا، قالوا انتم اللي حابب تكونوا البارتنرز تبعونا لتشتغلوا معنا بكروجر ناشونال بارك. بلشنا ببايلوت بروجرام لحتى نرجي انه الدرون كيف بيقدر يعطي عيون للرينجرز اللي على الارض، وبالاخص بالليل. يعني that is where we come onto our own at night time. عندك الرينجرز اللي هن بيمشوا بالليل وما في عندهم عيون، وعندنا الدرونز اللي بيطيروا بالليل اللي فيهم انفراريد لايت. حلو. اكيد هذه هي المساعده والكولابوريشن اللي بنعملها سوا معهم. and we're going strong بساوث افريكا، ببوتسوانا، بموزمبيق and بزيمبابوي. عم شوف قد عم تحكي بهالشيء بشغف. ايضا بشوف اللبناني كيف بيلحق على كتير اشياء وكيف هو ناجح ومندفع. اليوم شو هي مشاريعك بساوث افريكا؟ وهل يا ترى عم بتفكر انك تستثمر شيء بلبنان وتفتح شغل بلبنان؟ اكيد مشاريعنا كتير كبيره، وحابب تشوفيني انا فيري باشنت على الحيوانات لاني بحب الحيوانات اكيد. بس منها الNGO صار في عنا كمان كلبناني، بتعرفي في عنا صار كوميرشال ابليكيشن اللي هو عم نشتغل بالسكيورتي اندستري هلا. يعني عم نستعمل الدرونز والIR كاميراز لحتى نشتغل مع السكيورتي اندستري ات نايت تايم، اكيد بالليل. مشاريعنا اكيد كتير كبيره. في عنا صار هلا government contract عم نشتغل outside the UDS
بنشتغل بجفرمنت كونتراكت اللي هو بنحمي السكك الحديديه، بنشتغل مع ستيل كامبانيز اللي هن اسمهم ArcelorMittal the biggest in Africa. We are the choice company لنكون معهم بالسكيورتي كامباني اكيد. كلبنان اكيد في مشاريع كتير انا hope we can have في ابلكيشن بنقدر نوصلها للبنان، في كتير ابلكيشن الدرون كان دو. حلو كتير. نحن بهمنا انه ناس مثل حضرتك يستثمروا بلبنان. اليوم شو بتلاقي الصعوبات او شو بتلاقي بالعكس في تسهيلات انك تفتح شيء بلبنان وتبلش بشغل؟ ما في صعوبات ابدا بلبنان. لبنان is a beautiful country and everybody you can work مع كل العالم open. بس المشكله بلبنان التحركات بلبنان، عجقه السير and then inconvenience بلبنان. هلا اكيد الصعوبات الانسان بيتخطيها بس في opportunity وفي potential كتير بلبنان. بهمنا انك تروح. اكيد نحن اكيد. ولليوم موجود حضرتك وبشارك بهالمؤتمر؟ أنا مشارك بالمؤتمر أكيد بدعوة خاصة من سفيرنا آرا خاتشادوريان بليسم. هو الشخص يعني فريد من نوعه اللي جاي من دفع أكيد. بحب يقرب لبنان يعني على ساوث أفريكا. أكيد he's done عن جد done wonderful job هو ومريم عائلته مدامته. ليش عم شارك لحتى انا اكتريت شغلي انه بالتوعيه للحيوانات للبيئه للاشياء هيك. هذا اللي بحب ارجع اقدمه للبنان. اكيد مش بس هلا يعني in the next 5 years في عندي بروجكت براسي مع بنتي اللي هي عمرها 12 سنه اللي بتحب الحيوانات كتير وبدها تنزل بدها تكون هي عندها انفولفمنت مع الSPCA تحت بلبنان مع التوعيه مع البيئه. وهي she's very passionate. that is one of her dreams. اللي انا بقدر يعني هيدا الشغف موجود عم بتورطه لاولادك. حلو كثير. عكو حل مستر جورج صايغ، نحن بنتشكرك لحضورك وبنتشكرك لانك موجود بهالمؤتمر ولانك انسان ناجح ان كان بعملك او ان كان بشغفك لحمايه الحيوان وببلد اللي هو اهم بلد تبلش فيه بهالتوعيه لانه في ثروة حيوانية بتجنن يعني. كارن وأنا كمان بتشكرك كتير على وقتك وعلى how beautiful it is لحتى شوف قديش في اندفاع من اللبنانية وعلى أعمالك الحلوة كمان. تسلم. Well done. Thank you so much. لك. Thank you very much. بيعود تاريخ هجرة اللبنانيين إلى جنوب أفريقيا لسنة 1896 وهجروا من مناطق عدة منها مغدوشة وبشرة ومزيارة وعددهم بيوصل ل20,000 بينتشروا ما بين كيب تاون وجوهانسبرغ. Dr. Norman Kai, you are the most welcome in my show, Asmaa من التاريخ, and in your country, South Africa. Welcome. Thank you. We are covering the LDE, and you are part of it. Yes. And most of all, I can say your story is beautiful. Because you were born here, yes, in Johannesburg in 1960, but your grandfather immigrated from Lebanon, from Kesserwan, yes, in the 1900. Yes, 1900. And he came because we all know that Johannesburg were known for the gold. The gold was discovered. And we will know the story briefly
how he came and how he worked, and then how your parents or your dad That's right. were born here, and then you. My grandfather on my father's side, Kai, his name was Maroon Kai. He came by ship in 1900 because gold was discovered. And Lebanon in that days was in a recession. It was not booming. So he thought he'd come and find riches in South Africa. He came on the ship. It took him 6 months to get to South Africa. He met his wife, who's from the Saad family in Darun, from Darun. They got married in South Africa. He worked as a general dealer in a basic wholesaler business, and he accumulated wealth. They had 4 children, 4 sons. One became an anesthetist who is now living in Zimbabwe. Yeah. And one of the sons was my father, Eric Naaman Kai. And he married my mother, Barbara Rachmi. And he married her, she was also from South Africa. Immigrated parents. Yeah. Yes, immigrated parents from the Rachmi family. Yes, and the from Sharri. Yes, and Nofel family from Tripoli. Yeah. So I'm 100% Lebanese. Lebanese, yeah. But and we grew up here and we were born here. Yeah, so you were born here. Yes. And I knew that your father also worked into a hotel business. Yes. But you are a dentist, Yes. and I think your brothers too My brother's a specialist prosthodontist. Yes. And my daughter's also a dentist. Okay. And we've got cousins who are dentists. And between my wife and I, my wife is from Beit Vinyenos, from Juni. Also. And between her family and my family, there are 6 dentists. Oh my God. So, so if I have a toothache you're in the right here, spot. I'm sure that I will find the right dentist. Yes. Dr. Kai, is it easy for a Lebanese or a person like you from Lebanese descent to live in South Africa and feel that he is a South African, but from Lebanese roots? It's an interesting question. Myself, being born here, I am totally South African. I feel South African, and I'm deeply honored and proud to be South African. But the stories that were told to me by my parents is not so happy. Because as you may know, South African history is littered with sadness in the apartheid days. Of course. And in those days, the Lebanese people that came to South Africa were ashamed to say they're from the Middle East because they were afraid that the South Africans would term them as non-white people. I understand. And for that reason, the children were not taught the language. We were actually, or they were actually hidden. I understand. And they weren't proud to be Lebanese. And that is why we were brought up knowing the culture, the food, the music, but in secret. In secret. I understand. But which is not the case at all Not the case today. at all. Yeah. We are immensely proud to be Lebanese. We love in fact, the Lebanese culture is on trend in South Africa. I can feel it. You can feel it. Yes. People know about our food. Yeah. They go mad for our food. They even know about some of our the words. Yes. The slang words. Yes. My children are so proud to be Lebanese, and we've been to Lebanon many times. Yes. We bought a home in Lebanon. Oh, I want to talk about that. Yes. You went to Lebanon for the first time when? In 2000. Okay, it was the first time. The first time. My parents went in 1968. Yeah. Before the war broke out in 73. And they came back. And the stories they told us, we were children. Our hearts have never stopped wanting to go back to Lebanon. But we waited from 1968 until 2000. And in 2000, my parents sent all of us, 4 of us, my 2 sisters, my brother and I. And my father said, here's the money, go and buy a property where you find. Oh my God, so it was your father, My father. who pushed you to He go pushed to us. Lebanon and to invest. Invest, and he gave us his money, and we bought a Oh my beautiful God. apartment in Sarba. Oh, God bless. It's wonderful. And what was your feeling? You were, I'm sure, overwhelmed with emotions. Overwhelmed. It's a feeling of, I've arrived. I'm home. I feel at peace. This is where I belong. Even though there was war, the buildings were shattered and battered, and there was no fear. There was no stress. Yes. It's just a feeling of a belonging. All the stories that we've heard is alive. And we saw the ruins, and we saw the buildings, and we met the people, and the spirituality of the people, And the warmth. warmth, Yeah. the soul. Yeah.
It's the most wonderful country, and we are deeply, deeply proud to be Lebanese South Africans. So proud that 2 years ago, I became a Lebanese passport holder. Oh my God! So I am so you very, are very 100% Lebanese with the Lebanese nationality. Yes. So you are one of the very few Lebanese who Very few immigrants who already had their because I could Lebanese prove my father and grandfather's birth. Oh, we are proud of you. Thank you. And since 2000 till today, how many times did you? About 6 or 8 times every second or third year. We were booked to go 1 year, and then a war broke out again. Yes, in 2006. That's right. Yeah. And we were booked on a cruise going from Beirut to the Mediterranean, and we couldn't go. But we were there last year, and we love it. We've seen the development. Yes. Indeed. It's now amazing. it's amazing. I mean, when I went in 2000, Beirut wasn't what it is today. Of course not. And tomorrow it won't be like today. The development, Marina, it's amazing. The Zaytuni Bay, all that is new. Yes. It's magnificent. Yes. It's becoming a hot destination for non-Lebanese people. Of course, we have a lot of tourists. I've got friends that say, can we go to Lebanon? Is it safe? We have everything. Everything. Yes, everything. Indeed. Happy to hear that. And where did you buy your house? In which region? Sarba. In Sarba. Yes. Yeah, in near Pessoan. Yes, yes. And when you go, you stay at the house? Yes, yes. Okay, nice. If we want to stay in that area, we stay in an apartment. Yeah. But occasionally we want to spend a few days in Beirut. Yeah. And we love the Phoenician Hotel. Okay, of course. It's number one. Yeah, it's a trademark. The best in the world. The best in the world. With the view on the sea. Beautiful. Yeah. And do you think about going back to Lebanon not only to spend some holidays, but maybe to work, to open maybe a clinic? We are thinking of that. We did some research, but we found out that Lebanon has a very, very high percentage of dental specialists. Yes, indeed, we have. So I don't think you need us as much as we would like to be there. Yeah. So we need to, the profession we're in, it seems as though it's overpopulated. But you never know. There's you a place know. for everybody, and maybe somebody who's coming from abroad, he has another perception. We're always open to the idea. Yeah, and we would love to. Oh, I'd love to. Because Lebanon is small, but it has huge potential. And a huge heart. And a huge heart. Today you are here a part of the Lebanese Diaspora Energy Conference. Yes. Why are you here? Why are you taking part of this conference? Well, when I expressed an interest in opening up a dental clinic in Lebanon, that's how I became involved, and they said you have to attend the diaspora. But since I've done research, as I said to you, we're not sure if that's a possibility. But I still love to be affiliated to anything Lebanese. Yes, I identify with the Lebanese people. And how people. did you find the opening today? Well, it's spectacular. It was extremely well produced. Yes. And it's a wonderful feeling to be here. Yeah, and I look forward to spending 2 days with my friends. A lot of my friends are from here. all over Africa from all over. And Lebanon too. Yes. I've been to Ghana. I met a lot of Lebanese people there. And I see a couple are here. So perfect. It's wonderful. So it was wonderful to have you in my show and for this short interview. But I'm sure we will see and meet each other for a longer interview about your beautiful success story. Dr. Kai, thank you again. Thank you. And I hope to see you soon in Lebanon. Please God. Thank you, Karen. Thank you. أهلا وسهلا فيك. أهلا فيك. ببرنامج أسماء من التاريخ، نحن هون بجوهانسبرغ ضمن مؤتمر الطاقة الاغترابية. حضرتك صاحب شركة انفستسيل وانتم بيز بلندن فرنسا، ولكن شغلكم كتير مع أفريقيا وخاصة مع شركة فينتج كابيتال. نعم. اي بساوث افريكا. تركت لبنان تقريبا من 96. ليه حبيت تترك؟ واليوم يو ار سكسسفول ستوري، يعني بالعكس نحن بنحب نضوي على هالموضوع، بس بحب اعرف شو كانت الظروف انك تترك لبنان وليش حبيت انك تأسس شركة استثمار.
يعني الحقيقة أول شيء لبنان ما في أحلى منه، لبنان يعني بدل بلدنا وبدل يعني المحل اللي بنحب نروح له ونكون هونيك. بس لبنان ما بقى في فرص، يعني أنت بتعرفي إنه يعني من الثمانينات خفت كتير الفرص. والحقيقة إنه لبنان يعني هو يعني مثل ما تقولي سانتر للناس اللي عندها طاقات وعندها امكانيات، بس يعني ما في عدد او كميه المصاري او كميه الشغل اللي بتسمح لكل هالشباب او لكل هالناس اللي يعني اللي تعلمت واللي تعبت على حالها تنطلق ويعني تقدر تاسس شغل. يعني عندنا كثير بلبنان ناس عندهم كثير طاقات، بس ما في اكزاكتلي ما في اوبورتونيتيز، ما في فرص عمل، ما في فرق يعني فرص ماليه. يعني ما بيقدروا مثلا اذا كان واحد انتربرونور ما بيقدر مثلا يتدين كميات كبيره، ما بيقدر يعني يعمل انفستمنت محلات كثير، لانه الحقيقه بلده صغير وفي كثير ناس عندهم طاقات. وهذا الشيء عم نشوفه، لانه 4-5 ملايين عندنا 15 او 20 مليون برا او يمكن اكثر، وهال 15 او 20 كثير منهم نجحوا. مزبوط. معنا بينهم لبنان مش 10452 كيلومتر، لبنان هو العالم وين صح. موجود صح. اللبناني الناجح اغلبيه الوقت. انا بغطي كل البلدان بلاقي المجتمع اللبناني الدياسبورا اللبنانيه 80% منها ناجحه صح. وتركت بصمه بالمجتمع اللي عايشه بدون شك. بدون شك. اليوم موجود انت بمؤتمر الطاقه الاغترابيه، ليه اشتراكك بهالمؤتمر وشركتكم الاستثمار؟ بعرف انه عم تشتغلوا كمان بقوه مع شركه فينتج هون. خبرنا اكثر عن مشاريعكم سوا. اي اول شيء بس خليني بلش لك، نحن بس انه نحن يعني بنستثمر بالعقارات باوروبا. في خيي بطرس وانا بنشتغل يعني بنستثمر باوتيلات باسبانيا ببنايه مكاتب، ونجحنا بهالشيء. وهلا عم نبيع قسم من شركتنا لفند امريكاني كمان اصلا لبنانيه. يعني كمان هذا شيء يعني يعني اللي جمعنا انه كانوا لبنانيه كمان هوليك الاشخاص. وهون نحن من تقريبا من 2008 حبينا نشتغل بافريقيا. وانا جيت على نيجيريا بال 2008 لقيت انه في كتير فرص عمل. بس في شغله كتير مهمه، هي انه جوهانسبرغ هون وخاصه منطقه سنتون يعني هي المركز المالي تبع افريقيا. يعني كتير اهين انك اذا عندك مشروع بافريقيا انك تتديني او تجيبي معك مستثمرين حتى يفوتوا معك بالشركه من ساوث افريكا. يعني ساوث افريكا هي السنتر فينانسي يعني تبع كل افريقيا، تبع كل افريقيا. ما بعرف يمكن شمال افريقيا مثلا يعني مصر يمكن لا، بس اكيد انه ايست وويست افريكا اكيد انه هون السنتر فينانسي. يعني حتى مثلا كنا عم بدنا نعمر اوتيل ومول بنيجيريا، الشركات اللي كانوا عم بيعملوا معنا كو انفستمنت هن شركات ساوث افريكا. ويعني كملنا هالشغل. فانتج كابيتال نحن وياهم نشتغل، هن بيعملوا فاندنج، يعني بيعملوا شيء بسموه ميزانين فاند. والصدفه انه عم بتصل بالشخص عرفوني عليه ناس بابو ظبي، قالوا لي احكي مع هالشخص اللي هو كولن هلا، واللي احنا كثير صرنا اصحاب لازم تعملوا معه انترفيو لانه شخص كثير نجح. انا وعم بحكي معه، هو اسمه كولن ريدزاك. انا وعم بحكي معه قال لي انت لبناني؟ قلت له ايه ليش انت شو بيهمك؟ قال لي ما انا لبناني من بيت رزق ثيرد جنريشن، يعني ما بيحكي عربي ابدا. والحقيقه لانه لبناني يعني كثير يعني لقينا في كومن كلتشر واشتغلنا سوا. ويعني الحقيقه عملنا تقريبا لهلا شي 3-4 مشاريع وكلها نجحت. هلا يعني ما في شيء خلص بعد لانه صرنا عم نشتغل سوا بشي 3 سنين، بس انه البوتنسيال موجود. فتح لنا ابواب هون بساوث افريكا مع المؤسسات الماليه يعني مع البنوك. يعني اكيد هلا المشاركه سوا مهمه واكيد على طريق كثير بروفيشنال، ولكن لانه كمان اصله لبناني بتحس انفتحت ابواب اكثر واندعمتوا اكثر 100%. ورح اقول لك حتى بتعرفي انت ويست افريكا يعني اكثريه الناس اللي نجحوا اصلا لبناني، لانه بيقدروا يندمجوا بسرعه مع الكالتشر، مع اللوكال كالتشر. واكثريه الناس اللي نحن اشتغلنا معها واللي تعاوننا نحن وياهم
كلهم من اصل لبناني يعني. عم نشتغل مع اصدقاء ان كان بكينشاسا او ان كان ب يعني بنيجيريا، في اثنين يعني سكسس ستوريز. في عندنا الاخ صالح عاصي بيشتغل بالخبز سكسس ستوري، او الاخ باسم حيدر بيشتغل بالتليكوم، كلهم هدول سكسس ستوريز. نحن عم نشتغل نحن وياهم ويعني مبسوطين ومثل ما قلت لك ساوث افريكا يعني حتى الاستثمارات اللي عم نجرب نجيبها حتى نكبر هالاشغال من ضمن ساوث افريكا. بنلاحظ انه اليوم بمؤتمر الطاقه الاغترابيه كل هالبلاتفورم اللبنانيه اللي مغتربين على افريقيا موجودين. اليوم مشاركتكم ليه؟ لتقدروا تكبروا هالنتوركينج اللي عندكم اياه؟ لكن الحقيقه هن يعني اللي نجحوا بافريقيا يعني يمكن بحوالي 10 او 20 يعني نجحوا كثير، يعني يمكن 20 شخص يعني صرنا نعرف بعضنا. بس المؤتمر اللي بيعطينا اياه انه ندل نفرجي انه نحن عم نتواصل مع بعضنا ونحن عم نحكي مع بعضنا. يعني هي القصه بترجع نحن لبنانيين. يعني انا ماني محتاج للمؤتمر تتعرف على حدا، يعني مجرد اذا حدا كنت همني اتعرف عليه. لبنان عالم كتير صغير، الواحد بتلفن للتاني بيطلعوا بيعرفوا بعضهم وبيقربوا بعضهم. بس مهم انه نجتمع وانه نلتقى وانه نتحاكى، ومهم كمان اكيد ومهم كمان انه يضل عندنا علاقات مع يعني المؤسسات الماليه اللبنانيه اللي هلا عم نشوفها هون واللي كثير ساعدتنا. انا يعني ساعدوني بشغلي. هيدا مهم انه يضل على طول في تواصل. بعدين في شغله كمان مهمه بعتقد انا، انه الحس انه نحن بننتمي للبنان. عرفت كيف يعني؟ هيدا مهم، انه نحن كل هالمجموعه الناس كل واحد نجح بطريقه او كل واحد حقق شيء بحياته او انه يعني توفق او الله وفقه، يعني يكون عنده يحس انه نحن كلنا مجموعه واحده. مزبوط بننتمي لوطن واحد. اكيد اكزاكتو. مستر صايغ، حضرتك مغترب لبناني باوروبا، واكيد اسست شركه استثمارات مع اللبنانيين الموجودين باوروبا وبافريقيا والى اخره. ما بتفكروا اليوم انكم تستثمروا بلبنان؟ معنى انه اليوم لبنان عنده بوتنسيال كتير كبير، بس بده مين يجي هالمغترب يجي يحرك شيء، لانه ما ناقصه شيء لبنان. يعني بنضلنا نقول الامن، ما قلنا 45 سنه عايشين واسم الله علينا ما حدا عايش مثلنا. بس اكيد في هالحاله الاقتصاديه الجامده، ما بتلاقوا انه لازم هالفرص كمان انتم تفتحوها بلبنان؟ يعني بلشنا باول الحديث انه في كتير طاقات بلبنان، بس السوق ما بيسمح انه هالناس ينجحوا. اليوم في قطاعات بلبنان لازم ينشغل عليها ولازم يصير فيها استثمارات. هلا عملوا من شي سنتين صندوق للاستثمار مشان حتى يعني يشجعوا الطاقات بكل شيء اسمه تكنولوجي وغيره. يمكن بهالاشياء يعني اللبناني بالصناعه صعب ينجح، صعب، لانه اليوم في عنا بلاد بتضارب يعني باسعار هيدا. بركونتر الصناعه الحرفيه بينجح فيها، بينجح بالتكنولوجيا، بينجح بكل شيء اسمه تفكير، كل شيء اسمه بنوكي وغيره. يمكن بهالمجال لازم يصير استثمارات. هلا ما عندي فكره معينه كيف بده يكون هالاستثمار، لانه اكيد غيري كثير عم بيجربوا. نعم ويعني ما حدا حتى المغتربين خاصه كلهم عم بيجربوا، لانه يعني الاستثمارات بالعقار يعني ما نجحت. هلا صار لها فتره العقار وقف بلبنان، بس اكيد في محلات لازم واحد يعني يستثمر فيها وينجح فيها او يخلي يعني هالناس اللي حواليه ينجحوا فيها. هيدا اشياء يعني يخلق فرص عمل. اكيد بس اكيد لازم تنعمل ضمن يعني ينشغل على الطاقه الشخصيه تبع الناس اللي عندهم هالتفكير، هالعلم، هالمنطق. يعني قليل تشوفي غير محل بقى هون لازم يكون يعني الاستثمار. يعني بنحب نشوف اكيد مشاركتك كمان بمؤتمر الطاقه الاغترابيه بلبنان ب 4 و5 6 ايار. بكي ساعتها تركب البلاتفورم لاستثمار ناجح بلبنان. السيد سليم خوري، شكرا لهالمقابله الحلوه، ونتمنى نرجع نشوفك بلبنان او نزورك باسبانيا يمكن مقابله اطول من هيك. ميرسي كثير، كلك لطف. ميرسي بوكو.
اكتشفت جوهانسبرغ سنة 1886 لما اكتشف فيها الذهب، وهي تعد أكبر مدينة بجنوب أفريقيا، وهي تعد الأهم اقتصادياً تجارياً وصناعياً. سيد رمزي عميس، أهلا وسهلا فيك ببرنامج أسماء من التاريخ بجوهانسبرغ، وين عم نغطي مؤتمر الطاقة الاغترابية. حضرتك من مواليد أبيجان سنة 1963 ورجعت على لبنان، ولكن سنة 1975 رجعت على أبيجان وكملت أكيد أشغال الوالد. خبرنا شوي أكثر كيف واحد لبناني بيخلق ببلد منه بلده، وكيف بيحس حاله انه صار بلده، لانه انا بنت افريقيا وبعرف انه مثل افريقيا بلد الثاني او هو الاول، ما بنعرف يعني. لا، أبيجان أنا خلقان ب 63 والمدرسة بلبنان لحد ما بلشت الحرب. نعم. ب 75 رجعت شوي على المدرسة وكفيت بعدين بباريس. نعم. عملت بكالوريا وميتريز دو جيستيون بالسوربون. نعم. وبعدين رجعت اشتغلت مع العائلة بأبيجان. بأبيجان. استلمت المعمل أساطر البي في سي. نعم، بنعرف انه عندكم معمل أساطر بي في سي. بي في سي. وايضا عندكم اوتيل كثير معروف بأبيجان. كانت سهلة لانه الوالد هو يعني قصة والدك اصعب من قصتك لانه هو راح اسس. اكيد. نعم. اكيد اسس، وهو من اول اللبنانيين يلي بلشوا الصناعة في الكوت ديفوار. نعم. اي سنة الوالد هاجر؟ بالسبعينات. هلا هو وصل على الكوت ديفوار 51. 51. بلش بالكاكاو. نعم. وصار يستورد ابيسري وبرودوي فيني. نعم. ويصدر كاكاو. ويصدر امبور اكسبور. نعم. اخر وكان بالقنوة بداخل الكوت ديفوار. نعم. اخر الستينات اول السبعينات قعد بأبيجان مع اخواته وابن عمته مصطفى خليل. نعم. واتفقوا واشتركوا وعملوا اول شيء الاوتيل اللي معروف كثير وكل اللبنانيين مزبوط يعني بينزلوا فيه. صح. وهالاوتيل هو كفل صناعه البي في سي. نعم. كلهم بلشوا بال 72 73 72 73. نعم. وانا استلمت بال 87 بعد الجامعه. كانت اهين او كمان صعبه لانه اليوم نعرف انه افريقيا اليوم مش هي افريقيا امبارحه، مزبوط انه اهالينا سافروا يمكن بظروف كثير اصعب، ولكن كان في فرص اكثر. اليوم نحن اسهل توصل على افريقيا، ويمكن اليوم افريقيا هي متحضره كثير اكثر من ما كانت قبل، ولكن هل يا ترى اليوم ما فينا نقول انه الفرص الشغل صارت اصعب؟ هلا اهلنا كل ما ينتجوا يرجعوا على لبنان، نحن كل ما ننتج نرجع نحط بمحل ما ينتج. نعم. يعني ما عم تقدروا تعملوا هالربح ترجعوا تستثمروا بلبنان، لانه بدنا نكبر. لانه بدكم تكبروا. كل ما الواحد بده يكبر، كل ما بده يحسن، كل ما بده يخلق يد عامله، مجبور يعمل انفست اكثر. مزبوط. وهالايام هون هلا نحن الايسو بدك تعمل انفستمنت بالناس بالفورماسيون لحتى تكبر شغلك. ما في شك. واذا ما عملت هالشيء ما فيك تحسني. نعم. يعني ما في الواحد ينتج ويصمد وبس وخلاص، لا بده يحسن ويكبر. مزبوط. بده يستثمر. الكومبيتيشن صارت دوليه. مزبوط. مع الجلوباليزيشن اذا انت ما حسنت شغلك ما بيتحسن لحاله. مزبوط. فتحسنيه بدك تعمل انفست فيه على طول. مزبوط. صح. وهذا الشيء اللي عملناه نحن. نعم. هلا انا وجودي رحت على الجامعه، بيي الله يرحمه بيي ما كانش معه مصاري يدفع له المدرسه. نعم. ضله لتوازيام. نعم. اشتري له بسكلي وبعدين خلص. صح. حمل حاله عمره 20 سنه، اجى على أبيجان
كبر واشتغل وتعذب اكثر ما نحن تعذبنا. مزبوط صح. اكيد هلا نحن كمان نتعذب بس شيء ثاني. مزبوط. هو اسس وضله 8 سنين يقول لي انا ما رحت على الفرصه الا بعد 8 سنين شغل. نحن بعد سنتين بدنا فاكانس والا ما بيمشي حالنا. مزبوط. ما عندنا هالنفس الطويل اللي عندهم اياه هن ايضا. ابسولوتلي. نعم. اليوم انت حاسس انه قد الحمل انك تحمل ان كان الاوتيل اللي اسسه الوالد او ان كان المعمل، حاسس انه حمل كبير عليك انك تكمله وترجع يمكن تورثه لاولادك بهالنجاح؟ اكيد. لا الحمد لله كله اشتغل وكله حسناه وكبرناه. نحن اليوم اوتيل تياما احسن اوتيل بالمنطقه كلها. اوتيل تياما معروف كثير. ايه حطينا 10 مليون دولار فيه بنص الحرب، يعني اللي ما حدا بيعمله. نعم. 2011 لما كانت المشاكل بين البقبو ووترا نحن كفينا الشغل. نعم. وحسنا الاوتيل. نعم. وصفى انه لما خلصت الحرب كان كله خالص وتحسنا. شو رايك اليوم بالجاليه اللبنانيه الموجوده بالكوت ديفوار؟ والله عملنا غرفه تجاره. نعم. وجوزيف خوي هو ترأسها وعم تحسن. هلا كلنا عنا قوه وعنا ضعفنا وعنا مشاكلنا وعنا تواكدنا اللبنانيه. شيء منيح شيء مش منيح بس عم نجرب قد ما فينا نحسن ونتوحد على هاي غرفه التجاره لحتى نقدر كل شيء اللي عنده مشكله نقدر نحسنه. نعم. ما فينا نقول هيدا مش منيح وهيدا منيح وخلاص، لا بدك تساعد الناس لحتى تتحسن. مزبوط. لحتى يحترموا الدوله. مزبوط. لحتى يدفعوا الضرائب لحتى مزبوط. كل شيء عم يشتغلوه يقدروا كمان يساعدوا الغير. وعم تفكروا شيء تستثمروا بلبنان او عندكم استثمار بلبنان؟ لا انا دائما نحن فرصه لبنان نصرف. نعم. نرجع الفرصه بس ما عندكم استثمار شغل عمل؟ لا. ما بتفكروا؟ لا. ابدا. لا لانه ما في غير طريقه شغل، غير طريقه. بعدين لبنان ما في صناعه هوينه مثل الكوت ديفوار. نعم. وهلا كمان بلاد الحرب، يعني بدك تصدري، ما فيك اليوم تعملي معمل او تاسسي شغل ما تصدري. نعم. ولبنان اليوم بتعرفي مع الحرب السوريه مشكله عم بتكون مشكله يعني لو بدنا. ولكن اذا فتح لك فرص وحسيت انه في بلاتفورم عم بتسهل هالامور، عندكم اراده اكيد اليوم اللي بده يفكر لقدام بده يفكر على حدود فاتحه. نعم. ما فيك تفكري حدود مسكره. يعني اليوم ابيجان وبيروت كلها 6-7 ساعات. نعم. هلا طويله ومش طويله. مزبوط. فاللي عنده شغل بابيجان وعنده شغل ببيروت بيكون عم بكبر. مزبوط. والكونتاكتس اكثر. وهذا اللازم المغترب اللبناني يضل حاطط ايده بلبنان اقتصاديا عم نحكي، مش بس يروح يقضي شويه فرصه. أكيد. اليوم حضرتك موجود ومشارك بال LDE Lebanese Diaspora Energy Conference. ليه عم بتشارك فيها؟ والله كلبناني مغترب بافريقيا وشاركت فيها بايار. نعم. عجبتني ببيروت. وفخامه الوزير جبران باسيل كمان عمل شغل كثير منيح. ما في شك. والسفير أرا خشدوريان اللي هون كمان عمل واجبه. عم تتعرفوا على بعضكم اكثر. ونتعرف على بعض ونشوف بعض وكل شيء في كوميونتي بنقدر نساهم مع بعض ونتواصل ونحسن. ان شاء الله نشوفها يعني بالمؤتمر رح يصير بلبنان السنه. اكيد على طول. 4 و5 و6 ايار لانه رح يكون كمان ضخم جدا. ان شاء الله على طول بنضل نجي. بوجود اكثر من 2000 مغترب لبناني من كل انحاء العالم. شكرا. السيد عميس انا بتشكرك وبتشكر حضورك معنا اليوم، ويلا ان شاء الله نشوفك بلبنان. ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا كثير. شكرا. Mr. Brent Rahmi, you are the most welcome in my show, Asmaa min Tarikh. We are here to cover the Lebanese Diaspora Energy Conference, and you are from Lebanese descent. As I know, you were born here in Johannesburg in 1979, but your grandparents immigrated from Sebal to South Africa. Tell us more very briefly about this immigration history. Well, I think it's similar to what is happening in South Africa at the moment, where a lot of people are trying to, find a better life, find a better way of living, lifestyle. And I think at the time, it's very hard times in Lebanon, and they decided they needed to find a better life for themselves, and they came down here to South Africa. I'm a fourth generation, so my great-grandparents made the journey down. And, it's still in my blood. I feel I'm Lebanese, I haven't unfortunately been back to Lebanon.
So they came around the 1900s. Yeah. Correct. Yeah. My great-grandparents, or my grandparents and my father were born here, as well as myself. Yeah, and they worked into what field? They did a lot of fresh produce, so in the farming and that. Yeah. And they built up a lot of successful businesses, particularly my late grandfather and my dad. In the fresh produce industry, they owned their own businesses. And you know, they would buy and sell from farmers, and my grandfather actually started the spa concept, where there was, you know, a bakery, a butchery, you know, everything under one roof. Under one roof, you know, yeah. and my dad had taken over that business. So they had their own also success story. Correct. Yeah. You know, and I thought, well, not that I thought, it's kind of in the blood, in the genes. You know, you got to do this on your own, and being Lebanese. This is very Lebanese. And hardworking. You have to be able to do it. Exactly. And start your own business. So I wanted to ask you, what did you learn from your parents or grandparents about your Lebanese roots? And I think you don't speak I don't Arabic, speak so Arabic, unfortunately. You didn't get the language. Yes, but you know, there was always that sense of family. Helping each other, learning together, growing together, praying together, and that's what I learned from our family. You know, we do a lot of things together as a family, and I think that goes back to the roots of Lebanon. Like I said, I haven't been there before, but from the stories I've heard, that is what it's all about. You know, it's about the food, it's about the culture, it's about family. And how you brought up, and how you can pass that on to the next generation. With Lebanese values. Absolutely. Yeah. Yes. And you never visited Lebanon? Unfortunately not. I was supposed to go a couple of years back, and unfortunately the trip had to be cancelled. But I'm definitely looking to go back in the near future. Absolutely. You should. Absolutely. Because you will be in love with Lebanon. I've heard so many stories. I've seen the pictures. I cannot wait to go. I'm sure. About your Lebanese I would be. Roots. Actually, I know that you have also your own business. You are an architect, and you have your own company. I've started my own business 6 years ago. Yeah. I worked for a couple of big architectural firms here in Johannesburg. Studied, got my degree, and you know, just sort of learning the ropes with the various firms in terms of how things are done, the way it should be done, what shouldn't be done. And yeah, 6 years ago, I've decided, you know, it's time to create again, using that entrepreneur spirit, you know, that's kind of been sent down the line, and start my own business. And it's been successful. You know, we've got a small company. We focus on very upmarket residential projects, commercial projects, and also hotel work, you know. So you are working in Johannesburg? My office is based in Johannesburg. But do you have some projects everywhere? We've worked on hotels up in Nigeria. We've worked on some big... All over Africa? All over Africa, yeah. We've worked on some nice projects up in Uganda as well. We're looking at moving into Zambia as well. So there's wherever there's projects, we will go, you know. And so hopefully we can get some projects in Lebanon. I'm always proud and happy to hear about the Lebanese success stories and young people also, young generation. Are there a lot of Lebanese or South Africans from Lebanese descent that are successful in South Africa? There are a lot of Lebanese success stories here in South Africa. A lot of guys, there's not many architects. I think there's only 3 or 4 of us that I know of. But there's a lot of doctors, there's a lot of lawyers, you know, accountants. But everyone is good at what they do. You know, whenever you want something done and you want it done properly, I always believe you go to the Lebanese. Are there other people from other cultures in South Africa that look at Lebanese as you are now describing them? I think so. Yeah. I think so. I mean, you know, I think in the Mediterranean cultures, the Greeks, the Italians, the Portuguese, you know, we kind of all look to each other, you know, to how do we sort of make ourselves better? You know, we're all hardworking people, and there are ways that we can make this better amongst us. And I think the other cultures do look up to us, and it's the same as we look up to them for certain things. Yeah. And you never thought, because you never visited Lebanon yet, but you never thought about
maybe doing some business in Lebanon or maybe cooperating with other architects in Lebanon, because now it's booming. Exactly. Well, you know, the thought has been there. I've just never had the opportunity or the contacts, which I'm hoping to make here, you know, at the diaspora, that I'm able to go and offer my services in Lebanon. So that's why you are here. Correct. You are part of the Lebanese Diaspora Energy Conference in Johannesburg to meet other Lebanese from Lebanon and use all it over as a Africa. network opportunity, and hopefully we can get some more Lebanese entrepreneurs down here, or vice versa. We can take our skills and you know, expertise up to Lebanon and hopefully assist in projects that they want to do over there. We hope so. Absolutely. This is what we are looking for, is for the Lebanese successful people like yourself to come and invest in Lebanon, or, you know, and help Lebanon to develop even in a better way. Yeah. Because it's, after all, it's our I've been told, country. and I do believe it. Lebanon is the jewel of the East, and you know, if we can go and help, you know, clean and polish those stones and make it a better place. You know, absolutely. So we hope to see you at the conference, at the Lebanese Diaspora Conference that will be held in Beirut on the 4th and 5th and 6th of May. Maybe it will be an opportunity for you to visit Lebanon, and there will be more than 2,000 Lebanese from all over the world. So it will be fantastic to have you there. It would be lovely to be there for that opportunity. Thank you. Mr. Rahmi, thank you. Thank you so much for being with us. Thank you. Thank you for having me. Thank you. And hope to see you very soon in Lebanon. For sure. Definitely. Thank you so much. Thank you. ترتفع جوهانسبرغ 1500 متر عن سطح البحر، وهي بتتميز بطقسها المعتدل وأيضاً طبيعتها الخلابة، ومشهورة بشجر الجاكاراندا. السيد مايكل برجيلي، أهلا وسهلا فيك ب LDE ساوث أفريكا وبأسماء من التاريخ اللي يعني اليوم عم نغطي هالمؤتمر. حضرتك من مواليد سنة 1982 من عين جديدة، ولكن سنة 2006 حبيت تزور ساوث أفريكا لأنه عندك قرايبينك هون، ومن وقتها ما تركت. وبدك تخبرنا عن قصة نجاحك. حضرتك شاب، ولكن اليوم بكم سنة، تقريبا 11 سنة، صار عندك محلات كافي شوبس، وحتخبرنا عنهم أكثر. ليه حبيت تزور ساوث أفريكا وليه حبيت تبقى فيها أكثر؟ أولاً أهلا وسهلا كارين. أنا مثل ما قلتي صار لي هون من 2006، وصلت لهون زيارة وطلبوا مني ضلني هون كرمال أعمل تريننج لكوفي شوب ستاف. نعم. لأنه بلبنان كنت أنا بعمل تريننج لكاسبر اند جامبينيس أنا كوفي سايت، وهون هلا صرت مرنت أكثر من 1300 شخص بيشتغلوا بكوفي شوبس، وعندي ميشو كوفي شوب سميته على النيك نيم تبعي، وكمان عندي كوفي شوب اسمه بيبلوس تريننج، اسمه على اسم المنطقة المفضلة بلبنان لإلي هي جبال. أنتم من سكان جبال مثل ما مزبوط، أهلي عايشين بجبال.
نعم. طب أول ما وصلت لهون شو اللي خليك تحب إنك تبقى يعني الشعب المنطقة أو الجالية اللبنانية اللي أصلاً موجودة من هون من أواخر القرن ال19؟ قرايبيني اللي هون شجعوني ضلني هون، بس كان في بروسس واحد كرمال ما فيك تيجي زيارة وتبقي، وهالبروسس طلب مني من ال Department of Education و Home Affairs and Tourism، طلبوا مني انه ضلني هون كرمال اعمل تريننج. بهذا الوقت كانت الكوفي اندستري بعدها باولها هون بالبلد، وحدا مثلي بالاكسبيرينس تبعي انه زاد كثير فاليو للاندستري هون. حلو كثير. كيف التعايش؟ يعني خبرنا هيك سريعا ب 11 سنه كيف لقيت العيشه هون؟ ان كان عم نحكي عائليا، اذا عم نحكي اجتماعيا، واكيد كمان عم نحكي بمجال العمل. الاكسبيرينس تبعي مع اهل البلد كانت كتير حلوه، تعرفت على كذا كلتشر، عالم من كذا محافظه بيحكوا لغات غير. نعم. كل العالم بيحكوا اللغه واحده اللي بيتفقوا مع بعض انه يحكوا هو الانجليش. نعم. وانا كمان بحكي انجليش، فساعدتني كتير انه اللغه تتواصل مع اهل البلد. حسيت انه في كتير اشياء ان كومن مع اهل ساوث افريكا، هن عانوا كتير بالماضي ونحن عانينا كتير بلبنان، وبعدنا عم نعاني بلبنان. ريزيلينت بنتنا، يعني الشعب الساوث افريكان او نحن كمان بنحب الحياه، ولو عانينا استمرينا، وبالعكس عنا امل بالمستقبل. يعني انا حسيت كمان عندهم هالامور مثل ما قلت ان كمان 100%. والحياه العائليه، لانه حضرتك مزوج وعندك اولاد صغار، بتحس انه فيهم يعيشوا حياه عائليه مثل بلبنان؟ طبعا، خاصه وقت تعيشي بذات المنطقه لمده طويله بتتعرفي على اهل المنطقه، وفي كتير لبنانيه عايشين حوالينا، اوقات بنتعرف عليهم بكوفي شوبس او بمطاعم برا. نعم. حدا بيحكي كلمه مثلا ميرسي كتير او يا الله، بيحكوا كم كلمه بالعربي كمان. ساعتها بتطلع هيك انه انت لبناني، وتعرفت كتير لبنانيه بهالطريقه. نعم. حضرتك بكيب تاون عندك الكوفي شوبس، كيف طورتهم يعني؟ وكانت سهله لك انه بكم سنه تفتح عده كوفي شوبس، واليوم مثل ما عم شوف انه كمان عندك مشاريع مستقبليه مهمه؟ ما في شيء هين، بس الاوبورتونيتيز هون كثيره. بدنا واحد كيف يطلع على الاوبورتونيتي، وكيف يلقطها مثل بيقولوا بايديك اثنين، وكيف تحولي اوبورتونيتي صغيره لاوبورتونيتي اكبر، وتاخذي شيء صغير وتكبريه، تشتغلي عليه على طول، ما فيك توقفي شغل. يعني 24 راسك ما بيوقف شغل. مزبوط، صح. طيب، واليوم بتندم انك جيت وبقيت هون؟ لانه مثل ما فهمت منك انه ما بتنزل كثير على لبنان، كل 3 سنين مره، مع انه ما إلك زمان هجرت لك بس 11 سنه. لبنان بيتي، انه واحد وقت تكون برات بيتك دائما بتحسي انه جيلتي، انه عملت شيء غلط، بس بذات الوقت انه شو عم بعمل انا هون؟ عندي عائلتي هون، فكمان هون بيتي الثاني. بيتك وقت ما تكون انت وعائلتك، دائما يعني مشتاق لاهلي على طول، وبنجرب انه هن يجوا يزوروا او نحن نروح نزورهم قد ما فينا، بس بالنهايه انه ما في شيء بعيد، بالطيارات واحد موجوده، والتواصل صار هين. مزبوط. بلبنان ما عندك اي استثمار يعني، او ما بتفكر تطور الكوفي شوبس، تفتح شيء بلبنان؟ ان الله راد بالمستقبل، اول ما تكون نحن هون سترونجر، البزنس اكبر كمان، حابب كثير انه اعمل شيء بلبنان. قوليها انه to thank you Lebanon for what تشكر لبنان لكل شيء عطاك. يعني عندك مشاريع انك تفتح، شو اليوم اللي ما بيشجعك او بتحس صعوبه انك تفتح شغل بلبنان او تستثمر بلبنان؟ بعد ما بلشت فكر انه استثمر هلا، بس بذات الوقت انه انا عم بيع اشياء لبنانيه بمحلي، فعم ساعد بزنس بلبنان يتطور غير محل. مزبوط. فهن بزنس تبعهم بيكبر اذا انا شجعتهم اكثر، وانا كل ما بيع برودكت اكثر كل ما هن البزنس تبعهم بلبنان يكبر اكثر، فانا عم بساهم بطريقه غير مباشره. صح، مزبوط. اليوم سؤالي الاخير، انه موجود حضرتك بالمؤتمر الطاقه الاغترابيه الاول اللي بيصير بافريقيا، واليوم عم نشوف افتتاحيه كانت حلوه كتير، ومبين انه رح يكون مهم جدا. ليه اليوم انت موجود؟ اولا بدنا نتصل مع بعضنا كلبنانيه، عايشين بقاره كتير قويه، كل العالم فتحوا عينيهم على افريقيا هلا.
واللبنانية عايشين صار لهم فيها سنين وما بعرف كم سنة exactly، بس صار لهم هون كتير مدة طويلة. فإتس opportunity لإلي كرمال أتعرف على الناس بقلب البلد اللي عايشين فيه نحن، وبذات الوقت بقلب القارة اللي عايشين فيها. مزبوط، تقدروا تتواصلوا يمكن من كل النواحي. يعني كمان هيدا فرص لإلك انك تتعرف على ناس ممكن تطور عملك معهم. مزبوط. بالنهاية انه اذا نحن بدنا نكبر البزنس تبعنا على كذا بلد بافريقيا، حلو انه واحد يتعرف على ناس، مش بس انه تتعرف علينا على ايميل. شو رأيك بهالمؤتمر؟ انت شي حضرت مؤتمرات بلبنان قبل؟ ما حضرت مؤتمرات بلبنان، بس هلا مثل ما شفت هلا باول كم ساعة من المؤتمر كتير شجعني انه هلا مثلا مش مصدق شو راح اسمع بعد وقت ارجع على المؤتمر. اكيد، لكن نحن بننتظرك ب 4 و5 و6 ايار بلبنان لمؤتمر اغترابي فخم جدا بوجود اكيد فخامة الرئيس جنرال ميشيل عون، وهيدا بيشجعنا انه نرجع نشوف كل المغتربين اللبنانيين موجودين بلبنان كرمال مشروع واحد اسمه لبنان. مزبوط. ميرسي، بتشكر حضورك معنا. كل لك. تعرفنا الليلة بحلقتنا الأولى ضمن مؤتمر الطاقة الاغترابية على قصص نجاحات ما بتشبه بعضها، ولكن في عبرة وحدة بنتعلمها منهم، هي المثابرة والعمل الدؤوب. إذا بدكم تعرفوا أكثر عن هالحلقة أو عن الشخصيات اللي قابلتها بهالحلقة، ما تنسوا تتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي. ما تنسوا تتابعونا الأسبوع القادم بنفس الوقت تكتشفوا قصص نجاحات جديدة ضمن مؤتمر الطاقة الاغترابية بجنوب أفريقيا.